الكثير منا يبحث عن طريقة لتشغيل الألعاب والبرامج القديمة على نظام ويندوز 10 أو على نظام ويندوز 11 أو حتى على نظام ويندوز 7 أو 8. وجدنا لكم حل فعال لهذه المشكلة. يتطلب برنامج واحد وسهل التحميل والتثبيت، ولا يحتاج الصعوبة في الشرح. هذا هو البرنامج دوز بوكس. طبعا الألعاب القديمة والبرامج القديمة كانت تعمل على نظام الدوس. للأسف ويندوز 10 و7 و8 و11 لا تستطيع تشغيل هذه الألعاب. بعد تنزيل هذا البرنامج نضغط ونقوم بتثبيت البرنامج على سطح المكتبة، أي على الشاشة الرئيسية كما تلاحظون. الآن نفتح البرنامج. طبعا أي لعبة أو أي برنامج تريد تشغيله عن طريق هذا البرنامج عليك بنقله إلى السي، القرص المحلي السي. الآن نكتب هذا الأمر. سي نقطتين. بعد ذلك نكتب سي. الآن نحن داخل السي. نكتب الآن أنا حاطط لعبة ضف 1. هذه اللعبة لا تعمل على نظام ويندوز بتاتا. الآن نختار لعبة ثانية. الجزء الثالث، عفوا. وأي مساعدة أخبروني. انتهى الدرس.